كان يوم عادي في قلب الأرض، والشمس لسه بتمد إيديها على المية، ومن بين الطين اتولدت أنا، حباية رز صغيرة. ما كنتش عارفة إن جوايا حياة، ولا إن رحلتي هتبدأ من هنا. واللي زرعوني كانوا فرحانين بيا، حسيت بدفى إيديهم وهم بيحطوني في الطين، كأنهم بيقولولي اكبري يا رزة، خليكي خير وسعادة في بيوت الناس. ومن يومها وأنا بشرب مية النيل، وأتعلم الصبر من الشمس والحنية من إيد المزارعين. كبرت وبقيت أغني مع الهوا، وارقص مع اخواتي في الغيط. كل نسمة كانت بتحكيلي إن الحصاد قريب، وأنا مش عايزة الأيام تمشي. بس جه اليوم اللي استناه الكل، يوم الحصاد. المكنة دخلت الغيط وصوتها كان عالي قوي، وكل المزارعين والفلاحين فرحانين، بس أنا قلبي وجعني وأنا بسيب الأرض. بس كنت عارفة إن كل ده عشان الناس تفرح بيا، والأرض فضلت شايلة ريحتي بالقش كأنها بتودعني بحنية، وقالت لي روحي يا رزة، خليكي سبب فرحة ولمة ودفى. اتجمعت مع باقي الحبايات وحطونا في شوال كبير، راكبين عربية ورايحين على المضرب. هناك أنا اتغيرت واتنضفت وكمان اتقشرت، وبقيت ايه؟ بقيت حباية رز بيضة زي النور. ودلوقتي بقيت رز أبيض على السفرة، ما بين الضحكة والدعوة واللمة الحلوة. شبعت الكبير وشبعت الصغير، وبلدي فرحت بيا. ومن حضن الطين لحضن العيلة، ومن هنا حسيت إن رحلتي كملت. ودي كانت حكايتي، أنا حباية رز. لو حبيتوا رحلتي اعملوا لي متابعة واشتراك ولايك، واكتبوا في التعليق، يمكن الرحلة الجاية تكون عن أختي حباية القمح.